ليه ال diet المركز على النبات بيساعد الشخص انه يبين عمره اصغر؟ لانه النبات بيساعد على الحفاظ على العضل تبع الشخص، بيساعده كمان يعمل repair لل DNA اكثر، بيساعده انه يعزز له جهاز المناعة تبعه، بالتالي هو رح يعيش اكثر ولكن رح يبين عمره اصغر.